اكو زلمة خوش زلمة. ما عليك زود. الله يعزك. زلمة معزب وراعى واجبه وراعى موقف، فاخوته مو زينين وياه. وصلت المواصيل من يجبل على اخوه مسير عليه اخوه يعوفه ويطب ما يتلقاه، لان شوية وضعه المادي مو زين. الله. اي فهو يعني مهضوم. قال اريدك تكتب لي دارمي. قلت له هذا الموقف مو مال دارمي، موقف كبير. اي هو اخوهم كبير وهو خوش رجال. فكتبت له يقول خوة هالوقت خربانة يا ناس، خوة هالوقت خربانة يا ناس، مو خوتنا ذيك كانت بنيه. خوة هالوقت خربانة يا ناس، مو خوتنا ذيك كانت بنيه، من تنده يا اخوي يجيك يركض كون قبالك ينحني يمر بيك يوميا. حلو. رايد شوفتك ما رد تقشى فلوس، بس بهاي بالك تبخل علي. الله. شعرة شارب تمنيت اخوي يصير. ايه. وفوق متون يكون يصير خاكيه. انا اشتم هواكم حتى لو دخان. الله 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 الله. جميل. الله يسلمك. انا اشتم هواكم حتى لو دخان. انا اشتم هواكم حتى لو دخان وادفعكم دفع يا اخواني على الريه. بالريه. انا من اخوتي بس شكبنت حسرات. ما فزعوا اليوم بنخوه عربية. الله. يا البايع بخت لا تشتري بذنوب. اي. يا البايع بخت لا تشتري بذنوب. اي. البالكاروك يبتش تفهم بواتيه. رايد خوتك من خوة العباس. ايه. رايد خوتك من خوة العباس، الطجفوفة راح وجاب المية. ايه. جاب الماي صافي وكل دغش ما بي. الله. جاب الماي صافي وكل دغش ما بي، من عز العرب غير امه بدوية. اي والله. من عز العرب غير امه بدوية. وخوتنا. ايه. مو بفلوس. خوتنا مو بفلوس يا الغالي وياك. حتى من ابوي اختار لا شفته حاجة. الله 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 الله. الله يسلمك.